يلا السلام عليكم متابعينا. فقط كنتور يجي 8 باب زاوية، فد شي كلش حلو، ناسك مرتب، خشب كويتي اصلي طبعا، مصبوغ صبغ جديد. شوفون الترتيب مالته، يداته كاملات، اقفالته كاملات، ما بيهن اي نقص ان شاء الله. خدمة توصيل جميع المحافظات. ارتفاع الكنتور 2.5 متر تقريبا. شوفون نظافة الدواخل مالته. هاي من هنا الزاوية تجي هنا النصب او بالجهة الثانية طبيعي. رفوف تصفيط. ما بيخليها عادي، هم تشتغل وحدها. اي عادي يشتغل مفرد، لان هو قطعتين صار الكنتور. وهاي من هنا تجي رفوف تصفيط، الظهر مالته كامل طبعا، ما بيه اي نقص. وهاي من هنا رف تعليق مال الملابس، وهاي من هنا رفوف تصفيط وتعليق مال الملابس، وهاي رفوف تصفيط. نظامه كلش حلو. والخانة اللي بالأخيرة رفوف تصفيط فوق تعليق مال الملابس. الظهر كامل طبعا، ما بيه نقص. خدمة توصيل جميع المحافظات، واحنا بالخدمة وتدللون. حياكم الله واهلا وسهلا.